You send me for me too? Like, Yes, I ain't get it. Like I told you, I already send you. Just send me on personal. I what? معليش نهضروا. تفضلي مدام جوزي. À ce point كي دايرني في بالك. Mademoiselle. Tout d'un coup وليتي تعرفي تخمي وليتي شاطره. حبس جيحتك وقولي واش تحق. C'est bon راني جايه. J'espère جابو collection جديده. فلا حبيت نهضر معاك على أرسلان. وفجيت نهضر معاك مانيش نوصل عليك. ليليا. مساء الخير خالتي. واش راكي بنتي؟ انتيا كيفاش راكي؟ ما توحشتينيش؟ طالعه البيت. شنو هاد الهضره خالتي؟ على بالي بلي مانيش نجي بزاف، بصح كي دايما في بالي. هيا نقعدوا ليها، قولي لي واش بيك. انا نشوف وجهك ماهوش مليح. هيا ليا بنتي احكي لي كاش ما صرا في l'université. ما صرا والو. علاش؟ انا نشوفك ما كاش مليحه. راني مليحه خالتي، علاش تهضري هكا؟ ما تزيديش تهضري هكا. ما خبيتي عليا والو. والو كاين والو. هيا يا بنتي. على بالي بلي مانيش مأمن بلي l'histoire هذه كامل صارت وانا ما على باليش. En plus ما حبش تقول لي. بصح بيناتنا كيفاش تحكي لك histoire كيما هادي facilement؟ ودوكا خلاص s'il te plaît ما تقلقش. تقولي ليش ما تقلق s'il te plaît؟ واش كي تحكي c'est grave. بصح دوك فهمت علاش تبدلت. ماك انا جيت نحكي لك باش نصيبو solution، ماشي باش نزيدو نديرو مشاكل. واش من مشاكل؟ كاين مشكل اكثر من هذا. Mais دوك انا نفريها. وشنو واش راح دير؟ انت يعطيك الصحه قلتي لي دوك انا ندبر راسي، دوك انا نعرف شنو ندير معاه. ماك s'il te plaît خمم بعقلك، parce que هكا راك رايح غير تزيد تخلطها. ما راح نخلطها ما والو. عندي صاحبي policier، دوك نهضر معاه يقدر يعاونني. انا لازم نروح. S'il te plaît ما تقولهاش بلي قتلك. الو. الو. واش راك دير محمود؟ ماني ندير والو، راني في الدار. حبيت نشوفك، عندي حاجة personnelle لازم نقولها لك. معليش ماشي مشكل. وقتاش؟ كيما حبيتي درك، حبي ندوز لك نروحو نتعشاو برا. OK ça marche، راني نستنى فيك. بلا واش دير روحك le temps que j'arrive. مالك à tout à l'heure. D'accord، ما نبطاش. الو oui، انا عيطلو كيما تفاهمنا. محمود درك ما ندير في الحزين ما لا تيت. شو هذا؟ علاش تبدهم هادو؟ اللي خرج. واش تتبدل deux fois par jour؟ عندي rendez-vous مع واحد un homme d'affaires حاب يدير لي usine هنا في الجزائر و خد علاش لا je vais aller voir et puis ça va rapporter gros. ان شاء الله. J'espère ماشي escroc هدايا. لا لا. شكون وراهولك؟ واحد صاحبي. كيف فيها l'usine انا نتخير لك. ميرسي. خليني من هادي هاك دير هادي. Bleu راك خممت فيها في الاول. الو تاكسي. وقول لي غير تكمل معاها عيط لي.